وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه الأعزاء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. لله در الشاعر يقول: من فاته التعليم وقت شبابه، من فاته التعليم وقت شبابه فكبر عليه أربعا لوفاته. ساداتي الأعزة، العلم زينة الإنسان، فلذلك فرض الإسلام علينا حصول العلم. قرأت أمامكم جزء من حديث النبي صلى الله عليه وسلم. قال عليه الصلاة والسلام: من سلك طريقا يلتمس فيه علما، أي من خرج لحصول العلم فله طريق الجنة، وتدعو له الملائكة والحيوانات حتى أسماك في البحر، وتضع الملائكة أجنحتها تحت أقدامه. وكما تعرفون أن كل شيء في الدنيا يعرف بالعلم، حتى وجود الله عز وجل وقدرة الله لا نستطيع أن نعرف إلا بالعلم. فلذلك تبنى هذه المدارس والمكاتب والجامعات، وتنعقد هذه الحفلات تدريجا كي نستفيد منها ونأخذ علما وجوهرا من جواهر الإسلامية وعلوم القرآنية. فينبغي لنا أن نشكر هؤلاء العلماء الذين يحاولون ويجتهدون ليلا ونهارا لتبليغ الإسلام ولتعليم العلوم الدينية. فعلينا أن نرسل أبناءنا وبناتنا إلى هذه المكاتب القرآنية كي نحفظ مستقبلهم. أسأل الله أن يسبقنا لما يحب ويرضى، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.